كيرن سأيوب إلا كرنكم كرن سأيوب تام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم حيثما تنسيتنا يوم 20 ورحك الإيك 1016 نا يوم برنامج رادي سأيوب اللي لتليته سلف زعت سأيوب دكتاتوريين من ودو لذرو لتكيلم من ندات لنا هي قال آي ونيدنقو بكفال مسؤول منتو جيب كل شبر اتوطن سجن للبل عنوان جيب دنقوبة لنقدمه هي شرح بخصوص حداث فكرة تشكيل قوة وطنية واحدة. هسك برنامجاتنا نخلص متابعتكم ندنس ايه نتلالي ديكتاتورين من نهتهم لودو لزرقوا لتكلم مثل ثورات متفلال مستعمر أو بانقلاب حكومة مدنية السلطة مدتهم مبزحهم التأديش انتم لعلى تلوم سميت وقلت لتنفعوا أو بلا سميت اشتهري زياد لتأمرهم لتفتوا ما زياد من قدرتهم لتفرهم مبزحهم لقلوا من دتلو كرسيهم للعقبالهم بحنقل ديكتاتورين لفكرهم بشنبتهم لتنفسهم ولا لتحركوا بشرتهم اللهم كن وزراء مسؤولين عباي مؤسسات وخدم هجا منبهو متأردي كرواني أسكنتا بعرو حتى اللي كان من اللي بلهم أمان كاتو اللي بلو قدراتهم منبههم أدعك أدع انتاتهم كلهت لبل وتلروا وسمعون للا خطأ من خطين أو للا أجرام من الأجرم سن وده اللي كالو بلوتهم تم الدولة لتمرحين من ديكتاتور لتقدس أسكلت دهرت إدارات من اللي أنوعات اللي لتكونت تام لا ما أمان الشعب ودولة لرفعان من أبائق اللي دافع لتفرر ديش من جنرال أسك قائد مجموعات وعسكري عادي شعب قتلهم زمتو وقاجفهم اللي تبهلهم اتأماتهم وأبجتهم حوهم وحواتهم مسانيتهم وعبيتهم وكل الشعب لنأشوى العبيه ليريم والقرب إسات لقعدتم أم بالحودام باجابي لتعلبهم ولو ما أوامر خالفكم اللي تبهلوا دحية لقبهم إقلمي اتبيتنا إسات كرحنا وشعبنا قاتلنا يلبلوم من صفة ودمين آدم اتقاو كدان لتبدل ديش من معدي حدود لما تسوي رتتي يكون من رحم اللي لولو الأفن لهلو شعب لا تولدوا يمسلوم من كل لا تتفكر هي كل اللي قل ديكتاتور لا تايعو أم بالحودام وهتوما إقليات خدمة لا تحروا ما تقول ديكتاتور لنبروم لوقت ليرين والحجر إلا تلعلت هدقت إسات ليتا مجرهم سرهم خدمتهم كم أتمموا أو لديكتاتور من طاعة فوقرو مسلو من جبي موت فجأة فردتهم أو مكرايهم تتقوى وسرهم ابقى روحتهم اتنتهم لتكبروا كالسجن وزنزانات بلو يمكن نمثل جرائم كلهم ديكتاتورين أحد من ممثلهم من قروب لأول للسمى ديكتاتور سياسة فرقيتهم لبديهم شعب لأفنا كدمتهم من قاتل يوم ومنا الزنزانات مقرايوم لأقوى قاب عمتهم الشعب ودولته
اتخزنا الديكتاتور وحودا متباكاتو الهلو ولادو حوو حواتو أو من قبيلته لتكري وشعب بيد بسفرة والهش فني ديكتاتورين لتهمم ريم أمر سلطتهم ليتان دي جبيم كرسيهم كفوز زرقهم بهلات ولادهم وبعدام أقاربهم اقل روسو لالو عمل خدمهم إلا من سرهم كمن سلطات كمهتهم زمتوا من تتنزع منهم لبروحتهم من لتبالحوا منهم إبا إند الحكموا الأجروا جرائم فانا شعب وزماتي أموال دولة دمرت وحكومة شلت ليت الحقهم ديكتاتورين لما رحوان دول هي حقهم أروحات قلب لسا سنين طالبام تجربة سياسة الدينام امرادو كرسي رئاسة الحدقة ديكتاتور يتراوي السمام ديكتاتور بإسات مجسي وبإسات قيس عندك لو آثار سلطات من ثبت هتوما لتثبت ولتأثر كمن عيد الزلة لتكري أو لتقتل كموت كلب ميت لبحنقلو شقو بشنبقتل التنفسو بأنتات الرو بذن سامع العلو جنرالات وبعدام قيادة الجيش أنبال حنقل شنبقت أنتات وذن ترفوم كل صور من نشاط السكل عبيت تديهم سبت الترف حنقل ولبل ألبو إدي جرايم التلاليم دولة التمامة إسات تتكرر حتى شعب من مستعمرين إبالت كيلم عساكر فنيم معارض تلسبال ديكتاتور إبا الزبن سلطاتو لزرعي التوم فتن قبائل مناطق دين ومذاهب اتعسر أكان إن تكافلوا وحدة كمسل تتفرتك شرفهم سلتهتك فنج مجتمعات لعليا حشمة وفي التعهد أكان إن تطلقيا دولة بكمالة سميتها تتكرم منا مسؤول مصو افسمي الشعب ديكتاتورين يقل بدلو هي قبيرات عتندت أبطو بديمقراطية بدل حرو ولا تحرو منك قدمهم على ديكتاتور مرض كرسي وسلطة عند عاداتهم عتهد بالعوم دولة سن وأمان تتدمر ديكتاتور حديث لتولد كشعب بدولته تيدي ديكتاتور حديث ودق أو أدهدق اللي اسمعوا والتفاهموا لإي قدروا مجامع وحذاب سياسة تتكرم اتحفت حكومة ديكتاتور لعلو مجرمين وطيلمات لتحاسبهم يركبوا ليت عندي جبي اتا اقنوس اسكاب بعد من الهلا وتتأسس لإيت الدلة حكومة حداث سلطات النتابطو تعرف لعل عمرهم أزيمات فانا شعب ودمار دولة قل حالوفو للتمنو واللي بكت اللي يركبوا من جبي لقل سنين زمتوا أرزاق دولة اندنسو لا ترحهم دولة التام منابرتهم سايروم قل مثل قل باللي تجارب الليل حلفايا أو الحلفة لله يدول من الرئيم لقدم 3 سنوات من سلطته للدرجار الصومال على سيد باريم وفلت ومسكوبة على بدولة حدقة كل 10 سنين قدام وأرزاقا إسهات بلعتهم معمر القذافي قل ليبيا اتكلع فالح حدقيام على عبد الله صالح يمن قل قابات وهي بسلام يام رأي من دين قيس عمر البشير قل السودان إسهات كرحات تليت عندي جبي أسك إذا مستقبل شعب السودان ودولتهم أقول كل هذه السلام الشكلات كار الهلا وقت لفردوتهم قلنا أريتريين حاكم لهلا ديكتاتور سياسة فرقي أكلد اللوم قل مثل ذكورام للو ديكتاتورين سبت مثل ومنهم سبت لأكيم من إلا تجربة إلا عند درسنا مستقبل شعبنا ودولتنا قلنا سنين من إذا نخدم وجب علام مستقبل إريتريا وإريتريين ما مجهول مثل الذي بإريتريا تقيير يقول لك بقى حزله اللو معارضات
دي بخارج انتم ليتفقوا ديكتاتور أجلو اند تاما لسنين التمنيت ليت الحزوال على إريتريا أتو من قبي لأتفقوا بالنبل ينقدرنين كمان أزي أنا تدي بريتريا ليت الحكم للبل تفكير منو أقل نفقر وجب الهدف أقل كدما الشعب لأباليت بدستور وقوانين لتتمرى حكومات سلام ومسكوبات لبدولات أقل أساسوس سبتهم شعب لمن دكتاتور للأستلموا دولات مثل هي فوضيين يقلي تقبام كشعب إريتريات عذاب حاريت يقلي لتكريه لتفرح اللام حسب ما تنسيتنا ديكتاتوريين منهم لو الدولة ذروا لتكلم تحنتي لا تبلا رئيس دولي لا على السيور 3 سنوات حكومة دي بالله تامة الليل
مرحبا بكم حيثما تنسيت برنامج مسؤول منتم. التحالف الثامن برنامج مسؤول منتم من إنجازات زيادة 3 سنوات حكم شعبيات كل شبر وطن سجن حنتيلة تبر أريس من لطفنا مواقع 5 معلومات تواصل اجتماعي وأنفال جمعناه أسماء سجون ودبايا كان لتركب شهر حمقلكم عنام يوم كالين دوغا بكفال قلنا قدم قلكم تو متابعتكم إنسان حقولا سنة 1907 حتى دي بإريتريا لترى تغيير شعبيات اتأكان خدمات اجتماعيات كل شبر من إريتريا سجون كمؤسسات وديبو بزحامة كدمتا فرورا ملعلو ما اندي ترفو ومن مؤسسينا كم حققتو كل للأمر أمان تام بأساس حبر بزحام إريتريين دي بإريتريا زيادة 306 سجين هلو لتبهل سرهم لكن الذي برتريال هلو سجون من اللي كمسل زايد افنتيت لبزها دي بحنت جهاز امن السياس لالت مقارة سجون اكانو كمسل تتأمر انبا الذي باقبيت مساجين هلو اساكر ومحققين حنا للبلوم مجرمين للأمركم ألبوم وروروت عملهم عند تأخرت ابقى جايب من عذاب سجين شعبيات لفقروا الحاكم دي بالله قائمة الله اجل نشرحها بالليلين ليت كتباكم سلحلام ومن اللي من هدق قبول اللينا سجون سركم سلقافلام ودي بقى كانوا بعد وقت حار اسماءكم سل جمعنا لإن شرحوا بنوكم هلام انبال الليمان دي متين عبايكم كرا اسمرا حداي سجون قبط شقاقكم تأسسا لتهدق هلام من نادت الوقت اللي شعبيت دبقت لتبهل هلام اقل مثل سجن إلى عروتهم سجن إلى عرو السبعاتات مثل ميلا الشعبيت لتأسسات قبين اتمدت نضال شعبيت بزحام أبرياء من مناطق توجيه جبهة التحرير بكم لتيلتهم تحاققتكم علت حكوا اللي وقولان سلطات حكومة الشعبية مجموعات 5 سجونا متكم علو هذا لكن كم سالة تحبر لها الله شعبية دبقتو وبيتت أكانوا منو للأكي إسسة الليل تبهلها اللام عامة إلا أسماء سجون اللي سركم سال دبا ودي بأكانوا بعيد بنويكم هلام اقل ما تنسيت كرين سيوب اقل نحبر مفتام سجن ساوا سجن معسكر ساوا سجن ساوا 7 سجن ساوا 5 كفل بيش سجن ساوا عند سلاسة سجن ساوا عند بنتين سجن ساوا عند جهوبام سجن ساوا عند ترقيات سجن ساوا عند فلسطين سجن ساوا عند روبات سجن ساوا عند سجردوب سجن ساوا كونتون سجن ساوا كوريدر سجن ساوا عند قشين سجن ساوا عند شيخ سجن ساوا عند عبين سجن ساوا عند تجي سجن داسة كلين سجن داسة 4 سجن معتر سجن معتر أسرة وحتين سجن معتر أسرة وكلين سجن هلالام سجن عداية 5 سريات سجن أفنبول 10 حتين سجن أفنبول 104 سجن بوليس محجر سجن أولا مركز بوليس محجر سجن كالاي مركز بوليس محجر سجن محجر سجن قلوج
سجن مركز بوليس قلوج سجن قلوج تويسات سجن مركز بوليس أقردات سجن أقردات أتقسلاي سجن تكرارات سجن دهي عباي سجن إلى روم سجن إلى رو 3 سجن إلى رو 44 سجن جلاس 5 سجن قلعلو باستوم سجن قلعلو ألتوم سجن قلعلو ليبيا سجن قلعلو سجردوب سجن قلعلو 90 سجن وعا برقي سجن وعا باستو وعا سجن عند أمير سجن متكل أبيت سجن متكل أبيت قريب شابيتاي سجن بوليس شعب سجن شعب أفلابان سجن شعب قنصال سجن شعب كفل ديش الساحتين سجن باقوس جبام سجن باقوس كارتام سجن زرا عند ورقي سجن زرا عند حادي سجن زرا عند 4 سجن زرا عند 10 شواتين سجن موسيديب سجن كيروم سجن علبوم سجن نفاسيت سجن مباتكالات سجن مباتكالات تلقويات سجن مباتكالات سيس سجن بوليس مباتكالات سجن بوليس دونغولو سجن دونغولو سباب سجن دونغولو ماي سجن دونغولو تطلقينا سجن بوليس جندا سجن منيسترو جندا سجن جندا عند هندسة سجن فشاش سجن قحتيلاي سجن معطال سجن دوغلي سجن مركز بوليس عداغام سجن مركز بوليس جواباتي سجن أولاي مركز بوليس جواباتي سجن جواباتي سجن إصلاح وتأديب أجيب سجن جبي جواباتي سجن بحرية باتي سجن ختمية باتي سجن نبال بيز بحريام سجن قدم بحريام سجن دهلاك مالتام سجن دهلاك سجردوب سجن دهلاك كيساريري سجن دهلاك 4 سجن دهلاك نخرة سجن دهلاك نكرة كلئة سجن فلفل سجن فشي مراران سجن فشي بحري سجن فشي علمي سجن ماي 8 سجن غزباندا 3 سجن سليم غزباندا سجن آخريا ماي دمنت سجن آخريا 10 سجن اندراسي سجن ديبيزو سجن غزا كنيشة بح سمان سجن ميدان الفاتح من سبتمبر سجن قبلتي ماي جهود سجن اندا مارجي سجن سينما حماسين سجن اندا سعال سجن باربريلا سجن باربريلا 10 كيلو سجن اندا قرقاس سجن كدان مهرت بيت جرجيس سجن مايسروام سجن مايسروا دبي سجن درفو 3 سجن درفو 6 سجن اندا سعود قرعي سجن قشوت بادوم سجن قشوت 07 سجن قشوت 11 سجن قالنافعي سجن بريخ سجن اندا فلنسام سجن دقانا سجن بلازا وزارة الدفاع سجن بلازا دبات سجن بلازا كلين سجن مركز بوليس سرجاكا سجن سرجاكا سجن ماي 4 سجن ماي 4 سجن عدى بيتو ليبيا
سجين عدا بيتو 7 حتى سجين عدا بيتو 6 حتى سجين عدا بيتو 4 سجين عدا بيتو حتى سجين عدا بيتو 0 حتى سجين عدا بيتو سجين أجروز كوميرستاتو سجين فورتو سجين حد سجين تراك بحتى سجين تراك بكلي سجين سنبل 7 سجين سنبل سجين سترات سجين قدايف 10 سجين قدايف 4 سجين 7 مركز بوليس أسمرا سجين 7 مركز بوليس أسمرا سجين 5 مركز بوليس أسمرا سجين 4 مركز بوليس أسمرا سجين 3 مركز بوليس أسمرا سجين كالاي مركز بوليس أسمرا سجين أولاي مركز بوليس أسمرا سجين أجيب أسركلا أسمرا سجين بوليس أجيب سجين جبن وانجل مرمرا سجين مكتال دوبات اندا تبوت سجين مكتال دوبات كنتم سجين مكتال دوبات مأتو حتى سجين مكتال دوبات 3 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 10 حتى سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 10 كلين سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 10 3 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 10 6 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 10 7 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 10 8 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 10 9 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 10 حتى سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 10 وكلام سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 10 و3 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 10 و7 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 3 حتى سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 3 و3 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 3 و5 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 3 و6 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 3 و7 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 3 و8 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 4 وكلام سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 4 و6 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 4 و7 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 4 و6 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 5 و7 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 5 و8 سجين إصلاح وتأديب كفل ديش 4 و8 سجين عمليات منطقة حتى سجين عمليات منطقة كلام سجين عمليات منطقة 3 سجين عمليات منطقة 4 سجين عمليات منطقة 5 سجين عمليات منطقة 6 حسب تنسيق برنامج مسؤول منتم من إنجازات زياد 3 سنوات حكم شعبية كل شبر وطن سجين اتحنتيلة بلاريس ملت فنات مواقعكم سلوما تواصل اجتماعي وأنفار لجمعنا دي برسيا بنوي لها سجون لك أسس موضوع كالاي وندنقو بكفال دي بلتاهم هلام كيرن سأيوب أشبه إسنا كيرنان كك إما بانا كك هدا بانا برنامج داويتيب كاسة وشب ورترياي دوا وبراب إفيب بروك السيني برنامج أكو توكنا فدقاندي برنامج أركاسة سوداني بإفيب وشب ورترياي أماغ حال وندام تكوما ترترياي تيوريه أماغ وراي
خاصة لاجين نكاي السودان شومنا وتوبيا لاجين أري إيفي وشاب خاصة لاجين بنبرويا إيفي هنن حكومات جديد أبين هيديب وأبين أري براب أكيتيتا يعني نقدام دبشنيت تونا وقدام أرى أماغها هون الديت تونا وقدام بأنسرميت تونا أبين قام هنا تفيتيت وقام هنا حديديتيت تك أبكتيت أبين وأنفينون حديديت هاي نبريت تونا ري أسوكيني توكنا تاي أسهريو قدام دا وقاد وحكور سجن باكاي وش أبيت هاي نات منفعات بري مدام كيك يعني كتير بسبي وأماغ هالون رناني فيه بسبين وأماغ هالون يعني خاصة حنن أماغ ويري فيه تون أري وشاب ورترياي جواب فيه بكتير براب فيه كسو اكتين أنا كتيني بسبي حنن خاصة سوداني بفيه لاجين مساكريب شجراب بيكتا غورغور بتيكتا كراكورا بتيكتا كسان رتري نكتيب كسان قام هنا تفيتي تار أبين وأنفينون هيدية هاي هريان ديتي تاي أبين هيدية هاي نبارة بروك أبيك هنيدي بكتيك وبروك تهيد تفيه بارة وش أبيت هاي دايني تاي وشب أري مهرلات اسكتيمي تاي حكوماتون كياريتيت كسان تك باررتيت شغامنا يتاي نبارة هن برنامج إن أري خاصة أري براب هوي شغامنا يتاي نباري انتوي كتيك هن مواصلات نكتيه تاي وحريرنا يتاي نباري وشابون كسي تمدن الله سوماني ناتيب إفيب أري خاصة هوي شغامين يتاي نباري كسان تك رهيتي تاي وندام أنفين ندام بيكاهي بسبي وندام أون دبشنايت كا سكني وأبين أنا فراين حيتيت يعني تون هنيس تون أنفين هون توناتي بنديب هيدي تاين بري وورا وري مدهنوكنا وإن شاء الله ديما ري يعني تنصر يعني انتكوما تجديد تيت هاي السريو ورا مدهنوكنا وبرنامج أولي انتوي فايساني برنامج مالي ري تايني برنامجين سناكر حيثام التنسيق كرنس أيوب لاقي اليوم الدولية ملعنا برنامج نادي باللي تمم هلا متابعتكم ومشاركتكم دي بنسئة جمعة حاريت إن شاء الله بعد برنامج إقدنا متركمتو أسكو دحن اسمنو